السلام عليكم ورحمة الله. مرحبا بكم في لاشين دي كور فلاش بلس. اليوم ان شاء الله غادي نبداو بريباراسيون فورت للامتحان الوطني. بحكم انه دابا الامتحان الوطني تاجل، مجموعه ديال الناس كلهم قالوا لي بروف عافاك دير لينا اشرح لنا لي فونكسيون الوغ في لي فونكسيون انا غادي ندوي معكم على اهم الاشياء. غادي يكونوا دي فيديو غيكون واحد البلاي ليست، يعني كل فقره من لي فونكسيون مهمه غادي نشرحوها. داكوغ. اليوم ان شاء الله غادي ندويو على الدومين دو ديفينيسيون. الوغ دي دو اف. هنا دابا في دي دو اف غندوي معاك على كل شيء. دونك اول حاجه عندك دي دو اف، سوا غادي تكون عندك فونكسيون بولينوم، عندك فونكسيون راسيونيل a sur b، عندك فونكسيون ايراسيونيل راسين ديال a. نخليو الان حتى الفقره الجايه، نبقاو غير هنا بعدا. ولا كان عندنا a sur راسين ديال b. داكوغ. الوغ في الفونكسيون بولينوم دونك الدومين دو ديفينيسيون معروف كيكون هو r. الا كانت عندنا فونكسيون راسيونيل دونك بمعنى ان عندنا بسط وعندنا مقام، دونك شنو كنقولوا؟ خاص الكونديسيون بي يكون ديفيرون دو زيرو. اما الا كان عندنا الغاسين خاص ما بداخل الغاسين يكون سوبيريور ا زيرو. سينو الا كان عندنا الغاسين في المقام شنو خص يكون بي؟ البي خصو يكون سوبيريور ستريكتومون ا زيرو. غادي ناخذ دي زيكزامبل في كل كا من هاد لي كا هادو. إلا كانت عندنا f de x est égal x puissance 3 plus 5x plus 1. Donc هنايا غادي نقول d de f est égal r entre parenthèses fonction polynôme. ناخذ exemple اخر. إلا كانت عندنا f de x est égal مثلا 3x plus 1 sur 2x moins 2. كيفاش كنخرج هادشي؟ الوغ باش كنبدا، دونك هنا عندنا مقام ياك، الوغ كنقول x appartient d de f équivalent à h 2x moins 2 différent de 0. كنقلبو حنايا على x، الوغ هنايا 2x différent à 2، c'est-à-dire ان x différent de هاد جوج كتهبط لتحت، جوج على جوج دونك كتعطينا واحد. بون رابيل، إلا كان x différent de a وبغينا نكتبو هادشي سو فورم ديال لي انترفال، غادي تكون هي موان لانفيني a union a plus l'infini. c'est-à-dire هنايا شنو غادي تكون عندنا؟ d de f est égal moins l'infini 1 union 1 plus l'infini. C'est bon. Donc نمشيو exemple اخر. إلا كانت عندنا f de x est égal غاسين. دونك هنايا باش نوضح لكم بعدا واحد المسألة باش نكونوا متفقين عليها كاملين، هو اننا حنا في هذا الفيديو هذا بالضبط غادي نديروا الكونسونطري باش اننا نوصلوا للامتحان الوطني واجدين ان شاء الله. صافي. الوغ دونك وبيان سور غادي نكونوا جميع الفقرات كاع اللي قريتوها قبل من 16 مارس، ما عليناش. دونك هنا غادي نديروا غاسين ديالاش ديال، ناخذوا مثلا ديال 4x moins 16 plus x. دونك هاد الفونكسيون هادي بيان سور غادي يجي شي واحد دابا يقول لي استاذ هاد الفونكسيون راه ما عندنا ما نديرو بهم، راه ما كاينش في الناسيونال، ولكن هادشي دي باز مهمين خاصنا ضروري نعرفوهم، ما عليناش. دونك هنا شنو غادي نديرو؟ نكتبو x appartient d de f équivalent. دونك شنو عندنا هنا؟ عندنا غاسين. شنو قلنا وسط من الغاسين شنو خصو يكون؟ خصو يكون supérieur à 0. يعني ان هنايا 4x supérieur à 16، c'est-à-dire x supérieur à 16 sur 4 اللي هي 4. الوغ رابيل عاوتاني، إلا كان عندنا x
إلا كان عندنا إكس supérieur ou égal واحد لو نومبر A، هنايا شنو كنكتبو؟ كيكون هو A plus l'infini. ولا كان إكس supérieur strictement à A، كيفاش كنكتبو ديك الساعة؟ A كيكون اوفير، يعني هو A plus l'infini. الكا اللي عندنا حنايا هي هادي، سي بون. دونك شنو غادي نقولو هنايا؟ غنقول بلي انه هنايا دي دو اف est égal 4 plus l'infini. C'est bon. Alors, ناخدو exemple اخر. f de x est égal quoi? Est égal 1 sur racine de 3x moins 3x pardon plus 9 plus x carré. Alors هنا شنو غادي ندير؟ tout simplement هنا غادي نكتب عاوتاني x appartient d de f équivalent لأن moins 3x plus 9. هنا الغاسين فين عندنا؟ الغاسين عندنا في المقام، c'est-à-dire أنه خصو يكون supérieur strictement à 0. نقلبو دابا على x، ناقص 3x كبر من ناقص 9، c'est-à-dire أن الإكس هاد الموان 3 غادي تهبط لتحت. ألوغ الموان 3 نومبر نيجاتيف، سكيفا غادي تقلب لو سين، غادي تقلب باردون السامبول، غتولي موان 9 على ياش على موان 3 اللي هي شنو؟ اللي هي إكس انفيريور ا 3. رابيل عاوتاني، إلا كان إكس انفيريور أو إيغال أ، يعني الانترفال ديالنا راه هو موان لانفيني أ. إلا كان إكس انفيريور ستريكتومون أ أ، سيتادير أن هادي هي موان لانفيني أ. وهنايا أ كتكون أوفير، هنايا كتكون فيرمي، كتكون ديما فيرمي إلا كان أو إيغال، كتكون أوفير إلا كان ستريكتومون. صافي. ألوغ يعني هنايا شنو غادي نديرو؟ هنا الدومين دو ديفينيسيون ديالنا هو شنو هو؟ دي دو اف هو موان لانفيني 3. داكوغ، متفقين؟ دابا غادي ندوزو للفقرة الثانية، هي اللي غادي ندوي فيها على الالين وعلى ليكسبونونسيال. في الفقرة الثانية غادي ندوي على الالين. ما غاديش نعطي دابا زعما شنو هو الالين من جا. دونك الالين هو واحد الفونكسيون بريميتيف ديال 1 sur x الى اخره، مي غادي ندوز نيشان للدومين دو ديفينيسيون. الوغ الدومين دو ديفينيسيون، دونك عندنا الين، ديما داكشي اللي وسط من الالين شنو خصو يكون؟ خصو يكون اي تخربيقه وسط من الالين خاصها تكون هذاك الشيء خصو يكون سوبيريور ستريكتومون ا 0. داكوغ. فرق ما بين ان ما بداخل الالين كبر من زيرو، وفرق ما بين الالين كبر من زيرو. دونك هادي ماشي هي هذيك، بزاف الناس كيخلطوا هاد الجوج. ديما ماشي الالين هو اللي بوزيتيف، مي داكشي اللي وسط من الالين هو اللي ستريكتومون بوزيتيف. غادي ناخذوا بيان سور دي زيكزامبل. الوغ اول حاجه غادي نبداو بها هي الين دو اكس اللي هي شي حاجه معروفه وعاديه. الوغ الدومين دو ديفينيسيون ديالها اكس appartient d de f équivalent à h. داكشي اللي وسط من الان خصو يكون سوبيريور ستريكتومون ا 0. شنو قلنا يلا دابا في الفقره اللي فاتت؟ الا كان الاكس اكبر قطعه من زيرو، سيتادير ان الدومين دو ديفينيسيون ديالنا هو شكون؟ هو 0 بلس لانفيني. دونك d de f هو 0 بلس لانفيني. هادي خصكم تكونوا ديجا ضابطين عاقلين عليها مزيان، لان هادي شي حاجه بانال. الوغ ما عليناش دابا الا كان عندنا وسط من الالين، الا كان وسط من الالين شي حاجه اخرى، مثلا الين ناخذ اكس كا مثلا 2 اكس بلس 1، ناخذ واحد فونكسيون بحال هكا بلس الين 2 اكس بلس الين دو 3. وبغيت ندير الدومين دو ديفينيسيون ديال هادي، شنو غادي ندير؟ بيان سور الكونديسيون ديالنا شنو هي؟ قلنا خاص داكشي اللي وسط من الالين يكون supérieur strictement à 0. Donc نبداو x appartient d de f équivalent à h. هنا عندنا ln، داكشي اللي وسط من ln خصو يكون supérieur strictement à 0، وهنايا عندنا ln ديال x تا هو خصو يكون supérieur strictement à 0. يعني انا هنا 2x plus 1 supérieur strictement à 0 et x supérieur تا هي strictement à 0. attention ln ديال 3 هو نومبر وسط من الالين، هنايا ما كاينش فاريابل. عندك شي واحد يمشي غلط ويكتب ليا اي 3 supérieur strictement à 0. الوغ
ما عليناش نكملو. دونك هنايا 2x supérieur à moins 1 et x supérieur strictement à 0. C'est-à-dire x supérieur à moins 1 sur 2 et x supérieur à 0. دونك عندنا بجوجهم كبر. عقل معايا على هاد الميثود هادي، الا كان عندك كبر وتا هنايا كبر غتاخد البلو غران نومبر. هنايا شكون هو البلو غران نومبر؟ واش موان 1 سور 2 ولا 0؟ بيان سور هو 0. دونك يعني الا كان عندك كبر غادي تاخد من اكبر نومبر حتى لبلوس لانفيني، يعني دي دو اف تاخدها هي من 0 حتى بلوس لانفيني. سي بون صافي. اوتر ميثود الا ما عرفتيش لهاد الميثود كاينه اوتر ميثود اللي هي كلاسيك. دونك هنايا غادي دير ترسم مستقيم موان لانفيني بلوس لانفيني، غادي تكتب لي هنا 0، هنا غادي دير موان 1 سور 2. فين جات؟ واش على اليمين ولا على اليسر؟ بيان سور جات على اليسر. الوغ ناخدو اللون الاولاني، ناخدو الصفر. ملي كنقول اكس سوبيريور ستريكتومون ا 0 سا فو دير يعني اوفير بحال هكا كاع هاد لابارتي اللي بالصفر. ابخي ملي كنقولك اكس سوبيريور ستريكتومون موان 1 سور 2 ناخدها بالخضر، يعني حتى هي راه اوفير وكاع هاد لابارتي كامل. الوغ فين تلاقى اللون الصفر مع اللون الخضر؟ من 0 لبلوس لانفيني. دونك هو هذاك الدومين دو ديفينيسيون. سي بون. سوا تاخد معايا هاد الميثود ديال لا دغوات غرادوي، سينو غادي تاخد معايا الميثود دابا اللي قلتلك. بيان سور هنايا يلاه عطيتك دابا كبر. دونك كاينه حاجات اخرين انا غادي نشوفهم دابا، تبع معايا الفيديو. دونك هنا ناخدو اف دو اكس ايغال ln ديال موان اكس بلوس ln ديال 3 موان اكس بلوس 2. الوغ هنا شنو غادي نديرو x appartient des deux f équivalent à h équivalent à moins x supérieur strictement à 0 et 3 moins x مالها supérieur تاهي à 0. c'est-à-dire donc هنا عندنا moins x supérieur à 0، c'est-à-dire donc كنضربو 9 moins اون فوا قلنا كنضربو في الموان شنو كيطرى للسامبول؟ كيتقلب، كان كبر كيولي صغر، يعني يولي هنا صغر من 0. اي هاد 3 ندوزو على لوطر كوتي غتولي موان اكس سوبيريور ا موان 3. نكملو. دونك هنا عندنا اكس انفيريور ا 0 اي اكس انفيريور ا 3. رد معايا البال، قبيله وريتك كبر، دابا غادي نوريك صغر. دونك الا كان عندك انفيريور ا 0 انفيريور ا 3، دونك شنو غادي دير؟ غادي دير من موان لانفيني حتى الاصغر نومبر. دي دو اف ديالنا ات ايغال شنو؟ موان لانفيني. شكون هو اصغر نومبر؟ بيان سور هنايا هو 0. سي بون. الوغ دونك ندوزو دابا عاوتاني حاجه اخرى. اف دو اكس ايغال ln ديال x moins 2 plus ln ديال moins x plus 5. الوغ نخدمو الدومين عاوتاني. دونك شنو غادي نديرو؟ x appartient لاش؟ appartient ل d de f équivalent x moins 2 supérieur strictement à 0 et moins x plus 5 تا هي supérieur strictement à 0. نكملو، يعني هنا x supérieur à h supérieur à 2 et moins x supérieur à moins 5. C'est-à-dire هنايا x supérieur à 2 et donc شنو يطرى لنا هنايا؟ غتولي x inférieur à 5. دونك هنا كبر وصغر بجوجهم، عقل عليها هي حصر، دونك تحصر لي ديك الانترفال. دونك شنو غادي تولي عندك عاوتاني؟ تولي عندك دي دو اف هنايا شنو هي؟ راه هي 2 5. سي بون تري بيان. دونك دابا شنو شفنا دابا؟ دونك دابا شفنا كبر صغر وكبر وصغر صافي وتعلمنا ليهم. سينو الا نسيتو هادشي ديروا لا دغوات وغادي تشوفوا فين كيتلاقاو هادوك جوج الالوان اللي غادي ديروا، وبيان سور غادي تلقاو الدومين دو ديفينيسيون فاسيلمون. الوغ دابا ندوزو لحاجه اخرى.
عندنا f de x égale par exemple عندنا 3x carré plus 2x moins 5 وبغينا نديرو الدومين دو ديفينيسيون ديال هادي. شنو غادي نديرو؟ غادي ندير هنا x appartient de f équivalent à h ملي انا داكشي كاع اللي وسط من ln خصو يكون supérieur strictement à 0. ln ديال x carré plus 2x moins 5 supérieur strictement à 0. alors دونك حنا باش نمشيو هادشي قريناه ديجا في طرون كومان وحنا غادي نديرو دي رابيل. دونك فقط انك خصك تتبع معايا هنا باش انني نمشي نصيب هادي باش نعرفها وقتاش سوبيريور ستريكتومون زيرو. خصني ندوز من واحد المراحل. خصني نمشي نوتيلي لو سين ديالها. باش نوتيلي لو سين ديالها خصني نمشي نحل ليكواسيون ونحلو ليكواسيون ونديرو الطابلو دو سين بشويه. تثبت معايا. الوغ اول حاجه شنو غادي نقولو؟ étudiant لو سين دو étudiant le signe de 3x carré plus 2x moins 5. Pardon. دابا شنو غنقولو؟ اون ريزو يعني غنمشيو نحلو هاد المعادلة اون ريزو l'équation suivante. الوغ باش نديرو لا ريزوليسيون خصنا نمشيو نديرو دلتا. داكوغ. الوغ دونك هنايا الأ هنا الأ ديالنا هو شكون؟ هو الكويفيسيون اللي كيكون لاصق في الإكس كاري سي 3. البي هو 2. سي هو موان 5. الوغ دونك نكملو. دونك دلتا إيكال كوا؟ دلتا est égal b carré moins 4 ac. c'est-à-dire لأنه غادي تكون عندنا هي 2 لو تو au carré moins 4 fois 3 fois moins 5 اللي هي شكون؟ اللي هي 4 moins. دونك هنا شنو غادي تعطينا؟ هنا موان مع موان دونك ديجا غتولي بلوس 4 fois 3 غتعطينا 12 fois 5 غادي تعطينا 60. الريزولطا الاخرانيه غتعطينا 64. Donc, il a qu'un delta supérieur à 0, ça veut dire que l'équation admet deux solutions distinctes. Donc, les deux solutions, x1 est égal moins b moins racine de delta sur 2a. x2 est égal moins b plus racine de delta sur 2a. Moins b. B déjà عندنا جوج. Ça veut dire غادي تولي لنا moins 2 moins racine de 64 sur 2a. الA هي 3 donc هي 2 fois 3 اللي هي 6. هنا غتكون لنا moins b c'est moins 2 plus racine de 64 sur 6. donc هنا moins 2 racine de 64 هي 8. alors moins 2 moins 8 c'est moins 10. alors غتبقى لنا moins 10 sur 6. وهنايا شنو غادي تكون 8 moins 2 c'est 6 sur 6 اللي هي 1. دونك هنا غادي تعطينا 1. هنا غادي نختزلو باش بجوج دونك كتبقى لنا moins 5 sur 3. داكوغ. ملي كنلقى هاد لي سوليوشن هادو شنو كنمشي كندير الطابلو يعني هادشي كامل باش نديرو الطابلو د سين. كندير هنايا x وهنايا شنو كندير ليكواسيون ديالي اللي هي 3x carré plus 2x moins 5. هنا كندير موان لانفيني. هنايا كندير بلوس لانفيني. هنا كندير لي سوليسيون اللي خرجوا ليا moins 5 sur 3 و 1. الوغ دونك كنجي لهنايا كندير هادي سانول بمعنى ان ملي كنعوض الان في هاد ليكواسيون راه كتعطيني 0 وحتى هنايا كندير سانول. الوغ هنا اتونسيون هنا وهنايا يعني برا هاد لي غاسين بجوج لي غاسين كنقصد هما هادو هاد الزروات اللي كيبانوا لكم. كندير لو سين دو ا.
لو سين ديال ا راه سوا بلوس سوا موان داكوغ يعني هنايا الأ ديالنا هي 3 سيتادير هنا غادي تكون بلوس وهنايا بلوس والوسط غادي تكون موان. الوغ حنا شنو بغينا وقتاش هي سوبيريور ستريكتومون زيرو. دونك هي وقتاش سوبيريور ستريكتومون زيرو من موان لانفيني حتى الموان 5 سور 3 ومن 1 حتى البلوس لانفيني. الوغ سيتادير هنايا الدومين دو ديفينيسيون ديالنا هو شنو هو موان لانفيني moins 5 sur 3 union 1 plus l'infini. علاش درت لي زانترفال اوفر حيت كانت عندي سوبيريور ستريكتومون ا 0 داكوغ. الا فهمتي هادي مزيان انا غادي نعطيك اكزومبل كتبع معايا الفيديو. الو غادي نعطيك اكزومبل غادي تخدم هادي الين بحالها اختها اف دو اكس est égal الين ديال مثلا 2 اكس كاري بلس اكس موان 3. خدم هادي صيفط ليا ميساج خلي ليا كومونتير سوا هنايا في يوتيوب ولا في فيسبوك ولا في الانستغرام ماشي مشكل. الوغ خدم هادي هكا باش تفهم معايا هادشي مزيان. دونك ناخدو اكزومبل اخر. اف دو اكس est égal ln ديال اكس كاري بلس اكس بلس 1. دونك شنو غادي نديرو نقولو عاوتاني اكس appartient دي دو اف équivalent à h à x carré plus x plus 1 مالو supérieur strictement à 0. دونك عاوتاني خصنا نمشيو نديرو étudiant le signe de تاتاتات. دونك نفس الهضره étudiant le signe de x carré plus x plus 1. On résout l'équation suivante. اللي هي x carré plus x plus 1 est égal 0. الوغ عاوتاني هنايا شنو عندنا الأ هنا كلهم est égal 1. الأ est égal 1 البي est égal 1 سي est égal 1 داكوغ. نمشيو نديرو الحساب ديالنا اللي هو دلتا est égal كوا b carré moins 4 ac. الوغ اللي هي 1 لو تو au carré moins 4 fois 1 fois 1. الوغ اللي هي شنو اللي هي 1 moins 4 c'est-à-dire هي moins 3 inférieur à 0. اس يعني الدومين يعني لي سوليسيون غادي يكون هو لونسومبل فيد يعني ما عندها حتى شي سوليسيون. اواه ممكن نلقاو شي دومين دو ديفينيسيون لونسومبل فيد لا. هنا كاين لي كا وهنا غادي نشوفوا هادشي. غادي ندير بوتي رابيل دابا قبل ما غادي نساليو الفيديو. هنا الا كان عندك هذاك دلتا انفيريور ا 0 شنو كدير اكس كاري بلس اكس بلس 1. الوغ هي معرفه من موان لانفيني حتى بلس لانفيني. دونك كلها كتاخد لو سين ديال ا كلها كتكون بلس. واخا ولا كانت هي كلها بلس سافو دير عمرها ما تكون نيجاتيف. سيتادير ديك الساعه كنقولو كونديسيون فيريفيي الدومين دو ديفينيسيون ديالها هو ار. الدومين دو ديفينيسيون ديالها غادي يكون هو ار. سي بون. دونك حتى لهنايا كتو الى هنا حتى لهنايا دونك شرحنا الدومين دو ديفينيسيون في لي كال الاولانيين في لي فونكسيون الاولانيين قريناهم حتى في سيزيام ولا قريناهم هذا العام في الاولاني في الاول ديال الباك. ومن بعد دابا خدمت معكم لي فونكسيون ديال الين. ندوزو للفقره الثالثه وغادي نخدموا دي زيكزامبل على الدومين دو ديفينيسيون فين في ليكسبونونسيال ان شاء الله. قبل ما غادي ندوز لهاد الفقره هادي نبغي ندير دي رابيل. لي رابيل ديالاش بلي انه ليكواسيون. الوغ ليكواسيون دي دوزيام دوغري كيفاش كتكتب ا اكس كاري بلس بي اكس بلس الكونستانس سي est égal 0. باش كنحلو هاد ليكواسيون هادي كنخدمو باش كنديرو دلتا est égal كوا est égal b carré moins 4 ac صافي. الوغ في هاد الحاله يعني في هادي عندنا ثلاثه ديال الحالات. غادي يكون عندنا دلتا كبر من 0 سوا دلتا est égal 0 سوا دلتا inférieur à 0. الا كان دلتا كبر من 0 كيكونوا عندي دو سوليسيون اللي هما x1 و x2. x1 est égal
moins b moins racine de delta sur 2a, x2 est égal moins b plus racine de delta sur 2a. إلا كانت دلتا est égal 0 عندنا سوليسيون واحد دوبل اللي هو شكون؟ اللي هو x1 est égal moins b sur 2a. اما الا كانت دلتا انفيريور ا 0 هذه اللي كتعجب كاع لي زيليف. دونك كان ديك الساعه ما عندها سوليسيون وشنو كنكتبوا؟ كنقولوا اس est égal l'ensemble vide. سي بون. كل كا من هادو اللي كتشوفوا قدامي دابا عندها طابلو دسين. نمشيو نخدموا الطابلو دسين ديالهم. الوغ نمشيو للكا الاولانيه. دونك هذه غادي نسميها الكا 1، هذه الكا 2 وهذه الكا 3. في الكا 1 دونك هنا عندنا x a x carré plus bx plus c. غادي نحتاج هاد الطابلو من بعد نديرو ليه كوبي. الوغ دونك هنا moins l'infini plus l'infini. الوغ لي سوليسيون اللي لقيت فرضا بلي ان الاكس 1 هو الصغير عاد باش اكس 2. دونك شنو غادي نديرو هنايا؟ كناخد لو سين. هنا شنو كنكتبو؟ لو سين ديال ا. وحتى هنايا كنكتبو لو سين دو ا. والوسط كنديرو لو سين ديال موا ا. هادي في إل في الكا 1. اجي دابا للكا 2. دونك موان لانفيني بلوس لانفيني. هنا بقات لينا سوليسيون وحده. هاد السوليسيون وحده اللي هي شكون؟ اللي هي اكس 1. الوغ هنا شنو كنديرو؟ هنا ادغوات كنديرو لو سين دو ا وحتى هنايا كنديرو لو سين دو ا بجوج. سي بون صافي. الوغ دابا غادي نمشيو للكا 3. الكا 3 شنو عندنا عاوتاني؟ من moins l'infini حتى البلوس l'infini نادمي با د سين مي نادمي با د سوليسيون باردون مي عندها سين. لو سين ديالها كيكون كامل كياخد هو لو سين دو ا. سي بون داكور. الوغ هادي ليكزامبل ديالها بحال اللي درناه الفوق. دونك هو اللي خدمناه هنايا هو اللي خدمناه هنا. الاخر هو ليكزامبل اللي درناه هنايا اللي كانت عندنا اكس كاري بلس اكس بلس 1. الوغ في الطابلو د سين باقا لنا وحده. دونك الا كنا مثلا الا كانت عندنا من هاد النوعيه هادي ماشي ا اكس كاري الى اخره، الا كانت عندنا غير ا اكس بلس بي شنو هو الطابلو د سين ديالنا؟ باش نديرو الطابلو د سين كنحلو هاد ليكواسيون. هاد ليكواسيون معروفه، هادي ايكواسيون دي بروميي دوغري. يعني ا اكس بلس بي est égal 0. ça veut dire quoi؟ ça veut dire ax est égal شنو؟ est égal moins b. ça veut dire x est égal moins b sur a. ياك ملي كنساليو اي ايكواسيون كنديرو اس لونسومبل دي سوليسيون اللي هي موان بي سور ا. دابا الا بغيت ندير الطابلو د سين، الطابلو د سين هو شنو؟ دونك غادي ناخد هنايا اكس وهنايا غادي نكتب ا اكس بلس بي. الوغ هنا الوسط شنو كندير؟ كندير هاد الشيء اللي خرجنا هنا هو موان بي سور ا. ابخي يعني هنايا ادغوات كناخد لو سين دو ا اغوش لو سين ديال موا ا. صدقني الا تبعتي معايا هادشي هنايا ما غاديش يبقى عندك حتى شي بروبليم بالنسبه لي فونكسيون وبالنسبه في البارتي الاولانيه دابا اللي كندوي عليها هي الدومين دو ديفينيسيون. داكوغ. اهم لي رابيل في اللي غادي تحتاجهم في الدومين دو ديفينيسيون عطيتهم لك دابا. راه يقدر الدومين دو ديفينيسيون نكون عاطيها لك ياك، ولكن حنايا خصنا نكونوا واجدين ناسيونال مزيان. بالتالي ما يمكنش ليا نبقى غادي وكنطاطوني لا حكا ما يقدرش يحط لينا لا غادي يحط لنا الدومين لا ما غاديش يحط لنا الدومين. نمشيو واجدين مراجعين واضحين الامور ديالنا. دونك قدامنا كنعرفوا غير الوطني. سي بون. الو غادي ندوز دابا الفقره الثالثه كيف ما قلت لكم اللي هي ليكسبونونسيال.
متابعة عاوتاني في الفقرة الثالثة كيف ما قلت لكم غادي نشوفوا دابا ليكسبونونسيال. الوغ ليكسبونونسيال دو اكس الا كانت الاف دو اكس ات ايغال ليكسبونونسيال دو اكس معروفة هذه بلي ان الدومين دو ديفينيسيون ديالها ات ايغال ار. الفونكسيون اكسبونونسيال كتبازا على اش؟ بما ان ليكسبونونسيال كيكون عندك شي حاجة هنا، هاد الحاجة اللي كتكون عندك سوا ممكن يكون غاسين، ممكن يكون ا سور بي، ممكن يكون ا سور غاسين دو بي. بما ان غادي نرجعوا لهذوك الحالات الاولانيين كتبازا على اش؟ كتبازا على هاد البويسونس. سينو بارفوا كنقدروا نشوفوا يعني ليكسبونونسيال مثلا يعني كاينه في المقام لتحت مع شي حاجه. غناخذوا دي زيكزامبل دابا وغادي نفهموا هادشي مزيان. بون الا عطانا مثلا بحال هادي اف دو اكس ات ايغال اكسبونونسيال ديال اكس مثلا موا اكس بلس 1، سا سو فوا بلي ان هادي الدومين دو ديفينيسيون ديالها نيشان هو ار. عندنا باغ اكزومبل عاوتاني اف دو اكس ليكسبونونسيال مثلا ديال 2 اكس بلس ليكسبونونسيال ديال اكس موان 2، حتى هادي بيان سور الدومين دو ديفينيسيون ديالها ار. علاش؟ حيت هنايا في ليكسبونونسيال الله عندنا 2 اكس اكس وما عندنا حتى شي كونديسيون اخرى من لي كونديسيون اللي كنعرفوا. دونك ما عندنا غاسين، ما عندنا مقام، ما عندنا حتى شي حاجه، ما عندنا انان. داكوغ. بون دابا غادي نمشيو نشوفوا شي حاجه اخرى. الوغ الا كانت عندنا باغ اكزومبل بحال هكا اف دو اكس ات ايغال كوا؟ ات ايغال ليكسبونونسيال ديال اش؟ ديال الغاسين ديال اكس موان زان. الوغ شنو هو الدومين دو ديفينيسيون دابا؟ بحال الدومين دو ديفينيسيون كنوليو كنتبازاو غير على هاد البويسونس هادي اللي هي شكون؟ اللي هي الغاسين ديال اش؟ ديال اكس موان زان. داكوغ. سو كي في كنكتب اكس ابارتيان من ابارتيان دي دو اف ايكيفالون بلي ان اكس موان زان سوبيريور ou égal 0. C'est-à-dire ان الاكس مالو supérieur à 1. Finalement, نقولوا بلي ان الدومين دو ديفينيسيون هو شكون؟ هو 1 plus l'infini. C'est bon. Donc دابا الا كانت عندنا بحال هكا f de x est égal par exemple est égal l'exponentielle ديال x على l'exponentielle مثلا ديال moins x moins 2. D'accord. وبغيت ندير الدومين دو ديفينيسيون، دونك غادي نكتب x appartient d de f équivalent بلي ان هذا المقام كامل اللي كاين لتحت خصو يكون بيان سور ديفيرون دو 0 moins 2 différent de 0. بقاو غاديين. Ça veut dire l'exponentielle ديال moins x différent de 2. C'est-à-dire ندخلو هنا باش هنا ندخلو دي بروبريتي. الوغ باش نطيرو هاد ليكسبونونسيال هذا هنا كندخلو ln وحتى هنايا كندخلو ln، والاناني الا دخل على ليكسبونونسيال كيطير ليكسبونونسيال. شنو كيبقى في بلاصتو؟ كيبقى في بلاصتو هو هاد البويسونس هذا اللي هو موان اكس. صافي. الوغ يعني هنا دابا شنو غادي تولي؟ قلنا غادي ندخلو الان هنا وغادي ندخلو الان هنا. شنو غادي تولي؟ الان كيطير مع ليكسبونونسيال غادي تولي عندنا موان اكس ديفيرون دو اش ديال الان دو 2. الان دو 2 غير نومبر ما تخلعوا منه ما والو. يعني ان هنا عندي انا موان اكس، انا ما غراضيش بموان اكس مي عندي الغرض باكس، نضرب هنا في موان وهنا في موان، يعني x différent de moins ln de 2. Finalement, الدومين de définition ديالنا غادي يكون هو شنو؟ d de f égale moins l'infini moins ln de 2 union ln de 2 plus l'infini. C'est bon? D'accord. دونك هنا حتى لهنايا حاولت ما امكن انني نلخص معكم كاع لا بارتي ديال الدومين دو ديفينيسيون فيما يخص لي فونكسيون. نتمنى لكم ان شاء الله التوفيق. يعني هادو 3 ديال الفقرات ممكن انه يكون الفيديو بالك طويل، مي ما تنساش بلي انه هنايا غادي نديرو حنايا واحد سلسله ديال لي فيديوهات اللي غادي يعاونوك بزاف كيفاش تفهم لي فونكسيون وما يبقاوش عندك فيهم ادنى مشكل.